أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات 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 غرقا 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 والنازعات غرقا والناشطات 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 نشطا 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 والناشطات نشطا والسابحات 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 سبحا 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 والسابحات سبحا فالسابقات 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 سبقا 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 فالسابقات سبقا فالمدبرات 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 أمرا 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 فالمدبرات أمرا يوم ترجف يوم ترجف يوم ترجف راجفة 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 يوم ترجف الراجفة تتبعها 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 رادفة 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 تتبعها الرادفة قلوب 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 يومئذ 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 قلوب يومئذ واجفة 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 قلوب يومئذ واجفة أبصارها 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 خاشعة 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 أبصارها خاشعة والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة صدق الله العظيم.